فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا حبيبنا مولانا محمد مبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما دائما أبدا۔ تمام تعریفیں اللہ رب العزت کی ذات بابرکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی ہے۔ درود و سلام کی